خوت، هاد البنت هادي قالت لي خصني تعرف لمن كتبغي، خصني تعرف لمن كتبغي، ياك؟ الا كنتي كتعرف شكون اللي كنبغي. ياك؟ وكنحماق عليه، نعاود. كتحماق عليه، كتحماق عليها الخوت قالت لك. القليب. ياك؟ العقيل ناضي. العاوقة. شوف، اسمعني، شوف الورقة، مكتوب فيها شي حاجة؟ خاويه. من هنا. خاويه. ها الورقة خاوية، ها الورقة خاوية. ركز مع العينين ديالي مزيان. غادي نعمل هايدا، ما كنكتب والو، ركز مع عيني. هكذا هكذا. كتبت شي حاجة من هنايا؟ كتبت والو؟ كاين كيسوني، ما كتبت والو. ها هو، ها انتم الخوت، ما كتبت والو هنايا. صافي، غادي نقطع مع الورقة كما نقسم شويش. نزلت هاد الكاليوغرافي، ركز معايا مزيان. ورقة خاوية. خاوية. ها ورقة خاوية، نقطع فيها شوية. صافي، عمل يدي هنا، ها يدي خاوية والورقة هي خاوية، ها الورقة خاوية. صافي. صافي. نقطع فيها شوية. صافي، شوف، غادي نثني هاد الورقة خاوية هنا، غادي نثني هنا، نثني هنا، غادي نثني هنا. عطيني يدك هنا. صافي، طلع يدك تثني هنا، افتح يدك. شوف، عطيني يدي اخرى وشد يدك. لا، افتح يدك، شد هيدا هيدا. ما قلتي لي بنت كنغسل الماعن. تغسل الماعن. انا يا خير هذا. ركز ركز معايا مزيان، ركز مع العين ديالي مزيان. نقدر نجمع هاد الورقة هادي. شوف، كتبت فيها شي حاجة هنا؟ ها؟ لا. ما كتبت والو، عملت غير هيدا، بقات خاويه. انا عملت هيدا وشفت في العين ديالك. دابا تقدر كتخيل انت هاد الورقة هادي يخرج فيها الاسم الشخص اللي كتبغي انت؟ ممكن؟ ما لا، الا خرج راه نعرفك واعر. تعذر بيا. العشاء على حسابي. العشاء على حسابي. العشاء على حسابي. انتم الخوت. يا العرض على حسابك. العرض على حسابي في هاد الليلة. صافي. الا خرج نعرفك راك ناضي. هكذا. حنا نشوف. ثلاثة، واحد، جوج، ثلاثة. واخا عطيني ورقة، خلي يدك هنا، خلي يدك هنا. ركز مع الورقة مزيان. صافي، غنوريها لك شي انت، غنوريها لهم هما، نتوما الاولين يشوفوها الخوت، ما تشوفش، هما الاولين يعرفوا. نوريك. انا نشوف. نوريك. دوختي، اوه شحال ديالو، بسم الله الرحمن المهدي. الرحيم. المهدي. المهدي. المهدي اللي كاين وما كيفهمش. انت ماشي تفهم واش كاين الانس ولا الجن. علاش؟ بسم الله الرحمن الرحيم، باش عرفتيني انا مهدي؟ باش باش عرفت عرفتيني؟ المهدي؟ كيفاش بعدا كتبت وهي بيدك؟ الورقة كانت في يدك. خاوية الورقه، ما كنت فيها والو. هاد الشيء هذا، بسم الله الرحمن الرحيم، هاد السيد هذا راه خطير. خطير على المجتمع. بلا ما تدوخني، راه العشاء على حسابك. صافي، داكشي اللي نقول لك، مرحبا. خوت، العشاء على حسابك. انا تلاقيتها في القهوة هنايا، قالت لي احسن لعبه عجبتني. القصريه ديال بورماش مخيرة مع مكفضه. الخوت، قالت لي انا خصني نعرف احسن لعبه عجبتني هي كنعرف الشخص اللي كنبغي. قالت لي نعمل معاك تحدي المهدي. المهدي. يلا عاود عليا، يلا الطاولة ديالها. زيد. لا. زيد. عافاك. زيد. أجي. زيد، راه غدا على حسابها.